اي واضح واضح، c'est bon. ها راني هنا. ها معكم هشام شنوفي، كان في معسكر زايد في 97 جزائر افريقيا. Voilà بديت ندير les vidéos انا و groupe تاعي ونحط في la chaîne YouTube. كانت في 2014 كنا نديروا افلام قصيرة. من بعد ثاني كرات من تاع groupe، بغيت نبرونشي طريق سولو، ايوا وبديت في 2016 والحمد لله. Les idées نجيبهم من الواقع، نكون نتمشى انا والله العظيم بالك هكا نكون خاصني idée ما نكتب والو، نكون نتمشى برا هكا نشوف حاجة صرات موقف كيما راه ندي modifier غير شوية les épices تاع كذب، الله يجعل ربي يسمح لي، هي الواقع كيما راه ندي نزيد نكذب شوية نخرطو شوية باش تجي شابه، لا غالب هذه هي. ونشروا خرفان للمحتاجين، والحمد لله يا ربي بزاف ناس تضامنوا معايا، وكل جديد على هذه المبادرة تسيبوها في la page Facebook. Ça y est بداو يوصلوا المليون في الفيسبوك، la plupart تاع les vidéos راهم فوق المليون، في اليوتيوب بداو يوصلوا المليون. كاين هذا السبوردينا، هذا السبوردينا شوف هذه الله يلعني لا راني نكذب، الله يلعني لا راني نكذب، هذه تلبسها وجهك تنوره لك، وجهك تنوره لك صاحبي. Bon ال message تاعي بغيت نقول باللي حنا ال youtubeurs هما بني ادم، c'est-à-dire ماذا بيا ما يشوفوناش vues. Par exemple تشوف واحد عنده les vues بزاف malgré ما يخدمش غاية، malgré المحتوى تاعه فاشل، بصح يقيموه ويديروا له قيمة كبيرة. وكاين واحد يخدم غاية contenu تاعه شباب بصح ما عندهش les vues بزاف ما يقيموش. Donc s'il vous plaît شوفوا فينا خدمة، ما تشوفوش فينا vues. Bon merci واضح، ça fait plaisir. مرحبا بكم في معسكر عندنا في الجزائر في افريقيا، ان شاء الله يا ربي تتطور ذي القارة. السلام عليكم.